وكالعادة ما رجعتش ايدي فارغة، جبت لكم cake marbré تعمل 66 كيف فطور صباح، goûter صغيرات في قعيدة مع قهوة عربي، راهي بنة وبطريقة سهلة ومن غير زبدة. اي نعم، هوني نستحقوا 4 كعبات عظام، باش نقسم الابيض وحده والاصفر وحده، باش نزيد عليه شطر كيس سكر، هوني كيس يهز 250 مليلتر، وعليهم مغرفة كبيرة قارص ورشة ملح، باش نركض كل شيء مع بعضه لين على كريمة كيف من هكا. وطاب باش ناخذ اصفر العظام، باش نزيدو شطر كيس سكر زاده، sachet sucre vanillé، نركضهم بالقدا لين الخليط متاعنا يبيض. طاب باش نزيد شطر كيس حليب وشطر كيس زيت زيتونه، نركضهم بالقدا مع بعضهم. وتوا احضر الخليط متاعي كيما ترى. باش نزيد الفرينة، زوز كيسين فرينه، كيما قلت لكم الكيس هز 250 مليلتر، معاهم sachet خميره متاع 10 جرامات، ونركض كل شيء مع بعضه. وبعد ما حضر الخليط متاعي باش نبدا نزيد في ابيض العظام بشوية بشويه، ولازم تخلطوا من الفوق للوطا باش ما يتكسرش العظام. وكيما تراو الخليط حضر ça y est. تو باش نقسمو على اثنين، شطر باش نخليه ابيض وشطر باش نزيدو الشوكولاته. هوني ناخذ زوز توابع كبار شوكولاتة ذوبتهم وزدتهم للخليط، وهكا يكون حضر. توا نجيب ال moule متاعي، ندهنها بالزبدة وشوية فرينة، ونبدا نقسم الخليط. باش نبدا ب couche بيضة ومن بعد couche بالشوكولاتة وعليها ال couche البيضة الاخرى، وفي الاخر ال couche متاع الشوكولاتة. وتوا باش نحاول نخرج الهواء اللي تحصل الداخل، وباش نجيب عود ونعمل ال marbré متاعي. وتوا باش ندخلها في four مسخن من قبل على 180 درجة مدة 45 دقيقة، وهكا ال marbré متاعنا تكون حضرت. شوفوا لي هاك المنظر وهاك البنة. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، تخليوا لي رايكم في commentaire، like و follow باش يوصلكم الجديد الكل. وتوا نقول لكم نهاركم زين.